بما ان الجو بارد وكل شيء مريض، كل شيء كيعاني من نزله والتهابات في الحنجره او السعال، جبت لك واحد الوصفه اللي غادي تهنيك من هادشي. كناخذوا راس معلقه صغيره ديال الابزار، كثر منها تقريبا نصف معلقه ممسوحه ديال سكينجبير، ونصف ملعقه ممسوحه صغيره ديال الخرقوم البلدي. بطبيعه الحال العطريه تكون مطحونه على اليد وتكون بليه، يعني ماشي ديك اللي تتشرى جاهزه. كناخذوا كاس الماء غليان بحال اللي غادي نعمروا الشاي ولا غادي نعمروا اتاي. كنخليو هاد العناصر واحد 10 دقائق حتى كيولي هاد المحلول يعني كيطلق فيه وكيولي دافي. عاد كنضيفوا عصره الحامض وكنضيفوا ملعقه صغيره د عسل النحل. الا كان عندكم العسل النحل، ما كانش ما نديروش العسل العادي. صافي كنحركوا العناصر مزيان وكنشربوها قبل النوم، وحتى في الصبح حتى في الصباح كتاخدوها، ما تخافوش. راه هاد المحلول كيحيد النزله، كيحيد البرد، كيحيد الرواح، كيحيد السعال.